واخيرا وصلوني الشهيوات رمضان اللي صيفطت لي الوالدة من المغرب، وها انا غادي نجيبهم. ومولين الدار تهلاو فيا، صاك ما كفاش، عمرت الباليزه كاملة. بسم الله نشوفوا شنو صيفطت لينا الوالدة. هاد العظمة هادي انا قي بريري هذاك كنت محتاجو، حيت هذاك اللي عندي كان صغير بزاف، تيعمر ليا جوج كيسان وتيسالي. هذا فيه شي حاجة اخرى لداخل. انا قايد الشباكيه، انا قايد كيلو ديال اتاي فيها الوالدة، الوالد، جداتي الله يرحم لكم الوالدين، بهارات ديال الدجاج. الطويفه هادي فيها واو الله يسمح لنا من الوالدين. في الاخر تتعرف على شي وحده تقول لك يا انا يا مسكينه. هادشي هذا راه لا يمكن. نشوفوا هاد الساكوشه هادي شنو فيها. شوف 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 شوف، هنا مسمن، عندي جوج بسطيلات نعناع وجاي من المغرب يا وليد. الله الصفوف، نتسطى على الصفوف ديال الوالدة، صحابي كاملين راه عارفين الصفوف اللي كتصاوب الوالدة لا يعلى عليه. هذا املو العسل من بلاصتو من اكادير. الوليد الله يخليك لينا. هذه اللويزه حتى هي محتاجين ليها باش نطرخاو قرن ال stress في هاد البلاد هادي. كيسان ديال اتاي، وكاينه هنا صلايه صيفطتها ليا الام ديال الراجل خالتي، الله يخلي ليك الصحة ديالك. وراه واحد الرفيسه كليناها عندك شي 15 عام هادي بالدجاج البلدي، راه ما عمرها ما بغات تنسى ليا. وهذه هي المؤونة ديال عزي اللي جات من سلا حتى لساوثهامبتون باش نقرقبوا شوية في رمضان هذا، حيت قارنا الرز والدجاج. عفاط عزي.